مرحبا، أنا مها وهيدي التشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم بهيدا الفيديو مثل العادة أنا رح أحكي بس بالعربي وأنتو رح تسمعوني ورح تحاولوا تفهموا. حاولوا أول مرة ما تقروا الترجمة بالعربي أو بالإنجليزي، وتاني مرة فيكن تقروا الترجمة بالعربي، وثالث مرة فيكن تقروا الترجمة بالإنجليزي. بهيدي الطريقة أكيد رح تتعلموا كتير كلمات جديدة ورح تفهموا أكتر. الموضوع يلي رح أحكي عنه اليوم كتير حلو وكتير مهضوم. اليوم أنا رح خبركن أنه بلبنان في أشغال غريبة شوي بالنسبة لإلي، يمكن أو بالنسبة لإلكن أنتو، حتى مش بالنسبة لإلي لأنه أنا عايشة بلبنان، وبالنسبة لنا نحن كلبنانية هذا الشي طبيعي. فأنتو يمكن تحسوا هول الأشغال غريبة شوي، يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. أول شي بدي أحكي عنه عن جد بالنسبة لإلي أنا كمان غريبة شوي، إنه بلبنان ومثل بأي بلد بالعالم لما نحنا نكون عم نسوق سيارة على الطريق منوصل لمحل منشوف إشارة سير يلي بيكون فيها ضوء أحمر وضوء أصفر ضوء أخضر. هيدي هي إشارة السير. أوكي، نحن أكيد يعني نعرف إنه نحن لما نشوف ضوء أحمر لازم نوقف، لما نشوف ضوء أصفر يعني بدنا ننطر شوي، ولما نشوف ضوء أخضر يعني صار فينا نمشي، صار فينا نسوق. أوكي، هلأ شو الشغلة الغريبة شوي بلبنان هي إنه في عنا نحن إشارات سير أكيد مثل أي بلد بالعالم. في شخص بيشتغل على إشارة السير. هذا الشخص هو مش أي شخص، هو موظف دولة بيشتغل يعني بالدولة اللبنانية، وبالتحديد هو دركة، يعني هو بيشتغل مع الدرك. أوكي، يعني مثل مع الشرطة. فهيدا الدركة شو شغلته؟ يعني شو وظيفته؟ ليش بيكون هو موجود محل ما بيكون في إشارات سير؟ ليش نحنا منشوفه هنيك؟ شو بيعمل؟ هذا الشخص بيوقف وبيتأكد انه الناس عم تمشي مزبوط حسب الإشارات. يعني هو بيوقف بيساعد الناس انه تمشي. يعني نحنا منقول بيسهل السير، بيسهل السير يعني بيسهل على الناس، بيساعدهم. يعني بيوقف بكل بساطة، ولما تصير إشارة حمراء مثلا بيقول للناس للسيارات ستوب، وقفوا ما فيكن تمشوا، وبيبرم على الجهة التانية بيكون في ضوء أخضر وبيقول للسيارات تفضلوا صار فيكن تمشوا. أوكي، هلأ شو الغريب بالموضوع؟ أكيد أنتو هلأ بينكن وبين حالكن عم تفكروا إنه طب إذا في إشارات سير ليش هيدا الشخص بده يكون موجود؟ يعني ما له عازة، يعني نحن بنقول، أو إنه مش ضروري يعني هو يكون هون، لأنه خلص في إشارات والناس المفروض لازم إنه تلتزم بالإشارات وخلص تمشي حسب الإشارات. أوكي، هلأ هيدا الشي مزبوط، يعني مش وين ما كان منلاقي دركة. هيدا الشخص أكتر شي منشوفه على لما يكون في عنا تقاطع كتير كبير، يعني 4 أو 5 شوارع متقاطعين مع بعضهم منشوفه نحن هونيك، لأنه بيكون في كتير عجقة وصراحة يعني في ناس مش كتير بتلتزم بالإشارات. يعني إذا لقت طريقة أو حست إنه ما في كتير عجقة ممكن إنه تمشي حتى لو كانت ضوء أحمر، ما عندها مشكلة بالموضوع. أوكي، إيه يعني هيدا الوضع هيك هون. مش وين ما كان في الناس صراحة، يعني الناس بتلتزم بشكل عام، لا الناس بتلتزم أكيد بالإشارات، بس إنه أوقات بيصير في شوية مشاكل إذا كان في عجقة كتير، خاصة بساعات
الذروة، يعني بالأوقات يلي العالم بتكون ظاهرة من شغلها فيها، أو الصبح بكير العالم بتكون ظاهرة من البيت ورايحة على الشغل، بصير في كتير عجقة على هيدي التقاطعات. اوكي، تاني شي كمان يمكن تحسوه غريب شوي، وانا ما كنت عارفة انه هيدا الشي مش موجود بكل بلاد العالم. يعني انا كل حياتي لانه عايشة بلبنان وما بسافر كتير، بس اخر مرة سافرت فيها على روسيا الصيفية الماضية، كانت اكتر مرة بقضي وقت طويل هونيك. يعني انا دايما كنت من وقت لوقت بروح على روسيا، بس ما بطول، يعني ما بقضي وقت طويل، بروح اسبوعين ماكسيموم وبرجع. هالمرة رحت شهر، فحسيت حالي بهيدا الشهر كأنه انا كنت عايشة هونيك مثل اي شخص روسي. ف رحت يوم من الايام كنت بالسوبر ماركت وكنت عم اشتري كتير اغراض وكتير اكل، وحطيت الغراض بالعربية وخلصت كل شي، رحت على الصندوق بدي ادفع. هون بلبنان على الصندوق دايما بيكون في شخص بيساعد الزباين، يعني الناس يلي عم بيشتروا، وبيحط لهم كل الغراض بالكياس. اوكي، وعلى فكرة الكياس هون اكترية الاوقات بيكونوا بلاستيك هون بلبنان، وبلاش لانه هنا بلاستيك كتير رخاص وما حدا بيدفع حق الكياس. اوكي، هول الكياس البلاستيك بالسوبر ماركت ما بندفع حقهم، هن ببلاش. انا كنت مفكرة انه يعني هيدا الشخص يلي بيكون موجود على الصندوق يلي بيساعد العالم انه يحطوا غراضهم بالكياس، انه هيدا الشخص موجود بكل السوبر ماركت، يعني وين ما كان بكل المحلات الكبيرة اكيد. يعني اذا انا اشتريت عرباية كتير كبيرة بدي وقت كتير لحط الغراض بالكياس، وبدي وقت كمان شيل الغراض من العرباية، بدي وقت لحط الغراض على الصندوق وكل شي. لما رحت اشتريت هيدا نهار كنت مشترية كتير غراض، ووصلت على الصندوق ما لقيت في حدا يساعدني. اكيد استنتجت انه هون ما في، يعني استنتجت قلت اوكي الهيئة ما في هون حدا بيشتغل هيدا الشغلة. فانا دغري بلشت، يعني قبل ما اخلص بلشت دغري احط الغراض بالكيس. بس كانوا كتار، يعني كتير كتار، حتى انا اذا بدي احملهم واخدهم على السيارة ما بقدر احملهم مرة واحدة، يعني بدي اروح وارجع اخد جزء وارجع اخد جزء تاني. فالموظفة هونيك ساعدتني، بس انه ما بعرف هيدا الشي حسيته مختلف يعني. وهون عنا مستحيل صراحة تروحوا على سوبر ماركت كبيرة تشتروا غراض وما يكون في شخص موجود لا يساعدكم بالغراض، يعني يحط لكم الغراض بالكياس. ومش بس هيك، هذا الشخص هو ذاته بلبنان بياخد لكم الغراض على السيارة بالعربية. اوكي، ف يعني شو كنت بدي اقول، ما بعرف، حسيت انه هيدا الشغلة مختلفة. هون في كتير ناس ما بيحبوا هن يعملوا هيدا الشي، لانه بيعتبروا انه هيدا الشي لازم حدا تاني يعمله، في موظف هو هيدا شغلته. مش بس هيك، يعني قليل ما نشوف شخص هو من بعد ما يخلص يشتري كل شي هو اخد الغراض على سيارته لحاله. يعني بحط الغراض بالعربية وبقول انه خلص انا باخد الغراض بالعربية على السيارة. في بس قليل، اكترية العالم بتفضل انه هذا الموظف هو ياخد العربية على السيارة. واكترية العالم عادة بيعطوه بخشيش، يعني بيدفعوا له مصاري مش كتير، يعني بس ما بعرف $2 أو $1 حتى، أي شيء. فأنا بالنسبة لإلي ما بعرف ليه، يعني هلا ما بحب هالشغلة، يعني ما عندي مشكلة. أوكي إذا هو بده يحط الأغراض بالكيس وهو هيك بيشتغل أوكي مش مشكلة، بس أنا ما بحب إنه هو ياخد لي الأغراض على السيارة. ما بعرف، بحس مش كتير حلوة، ما بعرف ليه، ما تسألوني. لا اذا كانوا كتير كتار الغراض اوكي، بس انه حتى لو هلا بفضل انه انا بحط الغراض بالعربية وانا باخدن على السيارة. مش لانه انا ما بدي ادفع له بخشيش، اكيد لانه انا بدفع له لما هو يعبي الكيس، كمان انا بدفع له. بس ما بعرف ليه ما بحب انه هو ياخد لي اياهم على السيارة. بحس انه انا بقدر اخدهم يعني بالعربية، ما رح احملهم
بإيدي، فأنه ليش لا، مش مشكلة. الشغلة يلي رح خبركن عنها هلأ كمان بالنسبة لإلي أو لإلكن انتو تكون غريبة، هي انه نحن بلبنان في كتير محلات موجودة على الطريق العام، يعني ما بيكون في موقف كتير كبير قدام المحل، يعني يمكن يكون موقف صغير بيساع سيارتين 3 سيارات ماكسيموم 4 سيارات، والمحل بيكون كتير كبير. طب إذا شخص بده يجي يشتري من هيدا المحل، وين بده يصف السيارة؟ وين بده يحط السيارة إذا ما كان في محل؟ فهون في عنا شخص هيك بيشتغل. شو بيشتغل؟ يعني هو مش فاليه باركينج، لا، هو شخص بيشتغل بهذا المحل، بيساعد الناس انه يصفوا سياراتهم. اوكي، ومش بس هيك، يعني اذا انا صفيت السيارة نزلت على المحل، فتت لجوا، اشتريت اغراض يلي بدي اياه وظهرت، طيب انا بدي ارجع، يعني طلعت بالسيارة وبدي فل، كيف بدي ارجع؟ يعني اذا في طريق عام في كتير سيارات جاية مسرعة، يعني عم تمشي بسرعة، ما بقدر ارجع بسهولة، بدي اخد وقت لاتأكد انه ما في سيارات جاية وانه انا بقدر ارجع. هيدا الشخص هيك بيشتغل، يعني هو بيوقف وبيساعد الناس. شو بيعمل؟ بيوقف بنص الطريق وبيقول للسيارات يلي جايين انه بليز وقفوا، في سيارة بدها ترجع. فعن جد يعني شي بضحك شوي، ما بعرف انه يعني نحن بنقدر بالنهاية، نحن بنقدر نحن نستغني عن هذا الشخص. يعني انا مني بحاجة لشخص يجي يقول لي انه ايمتى ارجع وايمتى اقرب وايمتى امشي. انا في عندي مرايات بالسيارة، وفي اطلع على المراية وفي اشوف مين جاي من ورا، بس انه هذا الشخص بيساعد وبيسهل بيسرع يعني الاشياء. يمكن انا لو كنت لحالي بدي انطر وقت اطول، بس بينما لما يجي هذا الشخص هو رح يساعدني ورح اقدر انا اظهر بشكل اسرع. شو كمان هلا هيدي الشغله اللي هلا رح احكي عنها بالنسبه لإلي منا غريبه. بعرف انه اذا انتو ما بعرف، يعني مثلا في بلاد اذا السياره بدها تروح تعبي بنزين، بدها تحط بنزين بالسيارة، إذا بدها تروح على المحطة، هي يعني هيدا الشخص يلي عم بيسوق السيارة هو بيروح على محطة البنزين، وما بيكون في حدا هونيك بالمحطة ليساعده. هو بده ينزل من السيارة وبده يدفع مصاري وبده يعبي بنزين بالسيارة لحاله. هون بلبنان صراحة مستحيل تلاقوا هيدا الشي موجود. هون لا، لما توصلوا على محطة البنزين بيكون في كتير موظفين، بيكون في كتير ناس، وهن بيعملوا كل شي، نحن ما بننزل من السيارة حتى. اوكي، فبتخيل اذا عملوا هيدا الشي بلبنان، ما بعرف اذا اذا بيمشي، يعني اذا بيمشي الحال، انه ما بعرف، يمكن في ناس تعتبر انه ما بعرف صراحة. هلا ما فيها شي، يعني اكيد هذا الشي مش غلط ومش عيب، بالعكس شي حلو، بس لا، هون عادة ما حتلاقوا هيدا الشي. اكيد هيدا بالنسبة لإلي منه غريب، بالعكس انا يعني لما عرفت انه ببلاد مثلا مثل امريكا ما في، يمكن تروحوا ما تلاقوا شخص هونيك على المحطة، بالعكس لما عرفت هيدا الشي، لما اكتشفت هيدا الشي، حسيت انه غريب شوي. بس نحن هون بعدنا هيك عايشين حياتنا بطريقة شوي قديمة، او ما عندنا هيك كل شيء اوتوماتيك وكل شيء اونلاين وبقدر ادفع وكل شيء على المكانات. لا، في اشياء كتير بعدنا لهلا نحن بنعملها نحن، يعني على الورقة والقلم، او بعدنا لهلا نحن بنستعمل المصاري، يعني ما بنستعمل كتير الفيزا او ما بندفع كتير بالبطاقة، لانه بتعرفوا نحن عنا شوية مشاكل هون بالاقتصاد تبعنا، وكمان عنا مشاكل مع البنوك، ما بنوثق كتير بالبنوك من بعد الشي اللي صار من 6 سنين من 7 سنين. فأنا عملت فيديو عن هذا الموضوع على فكرة، إذا بتحبوا تحضروه. هلأ رح خبركم كمان عن شغلة يمكن تحسوها غريبة، ما بعرف إذا هي موجودة عندكم ببلدكم محل ما أنتوا عايشين. خبروني بليز إذا عندكم بيك أب بيبيع خضرة
وهو بيروح على البيوت، يعني بيروح بيعبي الخضرة الصبح بكير من السوق طازة أكيد، وبيبرم على البنايات، بيبرم على البيوت، وبيكون في معه ميكروفون وبيذيع، يعني بيقول مثلا بطاطا، بندورة، بصل، بطيخ، لا يعرفوا الناس انه هو اجا. اذا انا كنت بالبيت كيف بدي اعرف انه في حدا برا معه بيك اب خضرة وعم ببيع خضرة؟ فمعه ميكروفون بيبرم على البيوت وببيع خضرة. ليش؟ لانه صراحة هذا الشي بعده موجود لليوم، بس مش بالمدينة اكيد، لانه بالمدينة كل شي موجود وكل شي قريب. هون مثلا انا عايشة بدايعة، هون في هذا البيك اب انا بسمعه دايما، مش دايما بس بسمعه بشوفه بيجي. ليه؟ لانه هون مثلا هيدي الضايعة في كتير نسوان ما بتشتغل وقاعدة بالبيت، يعني ستات بيوت، هن بتكون المرأة هي ست بيت تهتم بالبيت وكل شي. وهي اكيد يلي بتعمل اكل، ونحن هون صراحة اكترية النسوان هن يلي بيشتروا الخضرة والفواكه، لانه هن بيعرفوا شو بدهم يشتروا وهن شاطرين بهيدا الشي اكتر. ف ايه طب هول النسوان اذا هن ما بيشتغلوا ما بيظهروا، يمكن ما بيسوقوا، في كتير نسوان خاصة بالضياع ما بيسوقوا سيارات، اوكي؟ فكيف بدهم يروحوا يشتروا خضرة؟ بيجي هذا البيك اب وبينزلوا كل النسوان بيشتروا من عنده كل شي بدون ما يروحوا على المحل، بدون ما يمشوا. ايه اسهل يعني، وايه هذا الشي بعده لليوم موجود. وخبرونا بليز اذا عندكم انتو هيك شي ببلدكم، بحب انا اعرف هيدا الاشياء. ايه هلا انا صراحة ولا مرة اشتريت منه، لانه انا كل يوم بظهر يعني. صح انا بشتغل من البيت، بس كل يوم بظهر بروح على السوبر ماركت، او اذا بدي اخد ابني على محل معين، او ايه انا معودة اظهر كل يوم. فايه اذا انا ما ظهرت جوزي بيظهر، فنحن بنروح نشتري. على فكرة كمان في شغلة غريبة، انه نفس الشي في شخص كمان بيكون معه بيك اب كبير وبيبرم على البيوت، بس شو هو ما بيكون عم ببيع شي، بالعكس هو بيكون عم يشتري. شو بيقول؟ بيكون معه ميكرو كمان وبيبرم على البنايات، وبيقول انه حديد للبيع، غسالات للبيع، ما بعرف شو للبيع. يعني هو صراحة بيبرم على البيوت وبيشتري من الناس حديد. يعني اذا انا عندي شي حديد بالبيت ما بدي اياه بقدر بيعه لهيدا البيك اب. بيكون عادة شي كتير قليل، انا ولا مرة جربت صراحة، بس بي جرب هيدا الشي قبل، كان عنده ما بتذكر شو، بس غراض حديد، واجا تبع الحديد الزلمة يلي بيشتري حديد من الناس، وايه باع الحديد. فايه هيدا الشي كمان بضحك شوي يمكن ما بعرف، يمكن في اشياء تانية بعد، بس هيدي هي اكتر اشياء يعني يمكن تلاقوها انتو غريبة بالنسبة لإلكن. وبعدين اذا حسيت في شي تاني رح اعمل اكيد فيديو تاني، جزء تاني خبركن اكتر عن هيدا الموضوع. خبروني بليز اذا عجبكن هيدا النوع من الفيديوهات، اذا حبيتوا الموضوع خبرونا اذا انتو عندكن هيك شي، او اذا هيدا الاشياء يلي قلتلكن عنها موجودة ببلدكن ولا لا. قبل ما اروح بدي اقول ميرسي كتير لكل يلي عم يدعموني على يوتيوب وعلى باتريون، انا كتير بقدر هيدا الدعم وبشكركن من قلبي. وانتو اذا بتحبوا تاخدوا النص بالعربي وبالانجليزي تبع هيدا الفيديو وكل الفيديوهات، فيكن تروحوا على باتريون وتشتركوا. ما تنسوا تكتبولي بالتعليقات شو رأيكن، واذا بتحبوا نحكي عن موضوع معين بالفيديوهات الجاية كمان خبرونا اكيد. بتمنى نهاركن يكون حلو، وان شاء الله بشوفكن بفيديو جديد قريبا. مع السلامة.